الغاز والبترول. تفضل جاوب، والله ما نعرفوه الجواب، جاوبه لنا direct. جاوبنا ادريس، ما عرفناش، ما فيها والو، جاوبنا، افيدنا. أي صح، انا نعطيكم الارقام هاي. تفضل. الى ما تم سنة 2024 ارباح ايرادات البترول والغاز في الجزائر تخلي 38 مليار ديال الدولار. كيفاه يا راجل؟ الارباح جبايه، يخلط بين الارباح والجبايه، هذا مريض هذا. لا لا، منين جبت الرقم الايرادات هذا؟ ماشي الارباح محمد. يا ودي احنا راه قلنا لك الايرادات والجبايه البتروليه معاهم بجوج، شحال كيخلي الغاز والبترول الفلوس في خزينة الدولة الجزائرية؟ انت راك تصدر. الايرادات هي الجبايه. يا دقيقة دقيقة يا كادر، يا كادر دقيقة. اسمع اسمع. خليني نفهمك، خليني. اسمع يا ايرادات، اسمع اخويا، اسمع الله يحفظك، اسمع. ايرادات الدولة هي من الجبايه والضرائب، اما الفائدة اللي تهضر عليها هذيك ال différence، هذيك الفائدة خلصت خدامه وخلصت الاخر، هي سوناتراك، هي الشركة سوناتراك، خلينا منها تكون عموميه ولا لا، هي سوناتراك خاطئ. هذيك ايرادات، تتكلم ايرادات سوناتراك وحدها، ولكن ايرادات الدولة هي من الجبايه والضرائب. انت راك تخلط بين الفائدة والجبايه. لا خلي الضرائب، انا كندوي على الجبايه البتروليه. الجبايه والضرائب هذه كاع تديهم، هذو ايرادات الدولة، ايرادات الدولة مانيجو. ايرادات حنا الرباح ديالنا، انت كي تبيع واحد l'objet normalement تجيبو بواحد ال produit وتعاود تبيعو وتحيد منه les frais ديالو يشيط لك الارباح. انت الغاز والبترول في الجزائر شحال يشيط لك؟ ما يفهمش هذا، هادوك تاع سوناتراك ماشي تاع الدولة. وسوناتراك راه دولة، على سوناتراك مالا ديالي ولا ديالك؟ وقول اما قول سوناتراك شحال يفيد لها، لان لي خلي سوناتراك شحال، تخلي سوناتراك مع justement انا قلت لك مع العلم، يا اسمع لي دقيقة، مع العلم ان سوناتراك شركة مفلسه ب 30 مليار ديال الدولار. هاي تفضل. ايوا واش تهضر معاه رضا هذا؟ الاخ ردها علي ان استطعت، ردها علي ان استطعت. سوناتراك شركة مفلسه. OK، اولا غادي يقول لك شركة مفلسه شوية هكا، يقول لك عندكم المسؤولين يخونوا، ما لاش راهم يخونوا مانيش عارف. سوناتراك شركة مفلسه ب 30 مليار ديال الدولار. وحنا عندنا سوناتراك مفلسه، ويقول لك عندك مسؤول فاسد. لا لا، الجزائر كاملة واقفة على رجليها، والله ما فيها حاجة واقفة كاع. ونمدوا البوليزاريو غاز سوناتراك، علاش؟ parce que الجزائر راهي تسلف بسميتهم. معليش كادر دقيقة برك، كيفاش نمدوا البوليزاريو 500 مليار؟ هنا نفهموا التناقض، قال لك هذا مسؤول محمد. قال لك عائدات الجزائر من ارباح المحروقات 38.